السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعين قناة جراديف aménagement، مرحبا بكم، ألف مرحبا. وما ننساش نرحب بالناس اللي هما جداد، اللي أول مرة يدخلوا القناة. ما ينساش يديروا j'aime واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلهم أي جديد ديالنا إن شاء الله. نتمنى إن شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير، وما تنساوناش ب les commentaires ديالكم الزوينة اللي كتحفزنا ديما باش نقدموا لكم كل ما هو جديد فيما يخص الاشغال والديكور. اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم واحد الفيديو على واحد الصالون marocain في واحد الاداره. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، ونتمنى ان شاء الله تكونوا كتستافدوا من هذا الفيديو اللي كندير لكم. على بركة الله نبدا لكم ان شاء الله صالون marocain كما كتشوفوا هنايا، moderne، عصري، صالون marocain عصري ماشي بلدي. كما كتشوفوا هنايا، هنا عندنا هذا fauteuil taille basse كما كتشوفوا، هذا هو les tendances. عندنا الثوب هذا en détaché، فيه ال doré وداخل فيه شوية ديال ال vert، وفيه البيج وداخل فيه شوية ديال ال violet كما كتشوفوا. عاطي واحد منظر زوين بالنسبة للثوب، وعاطي للصالون ديالنا عاطي واحد اللمسة بلديه وروميه في نفس الوقت. هادو هما الصالونات اللي ولاو tendance دابا، كيمزج ما بين الرومي، ما بين البلدي والعصري، يعني كيمزج بيناتهم. كما كتشوفوا هنايا عندنا هاد ال morceau هذا، خلينا بهاد ال dessin هذا ديال الثوب، وفي الوسط توب en détaché simple، ما فيه لا les motifs لا والو. مخيدات عاوتاني mélangينا les couleurs كما كتشوفوا هنايا. درنا نصاصيه بكاروات بحال كما كتشوفوا في هاد المخدة الصغيره، والفوق ديالها درنا هاد تقريبا واحد 20 سنتيم بالثوب عاوتاني ب les motifs. وعندنا ديك المخدة حتى هي كلها motif، جاية assortie مع الثوب اللي عندنا هنايا في l'éponge، باش كنمزوجو ما بين الرومي والعصري كما قلت لكم، وكيعطينا واحد اللمسة زوينة للصالون ديالنا كما كتشوفوا هنايا. مخيدات كنلعبوا بهم، يعني كنلعبوا ب les couleurs، وباش كيجي الصالون ديالنا عصري وتقليدي في نفس الوقت. بالنسبة للمخاد، كاين اللي ولا دابا المخاد كيكون فيه مترو حتى المترو 10، كاين اللي تيدير حتى المترو 20 كما كتشوفوا في هاد المخدات هادو راه مترو 10 فيهم هاد الطوال هادو. الناس ولاو كيطلبوا هاد يعني كيطلبوا هاد العبار هذا. كما كتشوفوا هاد الثوب هنا en détaché حتى هو، ودخلنا في هاد البوندات هادو ب les motifs. مخدات حتى هما ب les couleurs motif، فيهم واحد ال doré spécial كما كتشوفوا. ملي كن zoomer الاخر كيبان لكم واحد ال doré غزال بزاف بالنسبة للمخده، كيعطي واحد اللمسة زوينة للصالون. كما كتشوفوا نفس الشيء في هاد البونجا هادي حتى هي درنا هاد البوندات حتى هما ب les motifs، tout motif، وغاديين مع مخده ومخدات صغار عاوتاني ب les couleurs، يعني les couleurs كيتمشيو كيتماشاو مع التوب، يعني مع البيج. كما كتشوفوا البيج اي couleur حتى شي حدا كيجي معاه صراحة. هنا coin فرماجه. وبالنسبة للعود، عود chêne، هذا عود chêne taille basse متانتي ب noyer. عندنا الكراسة تا هما توف fini. عندنا زربية كما كتشوفوا في الزربية، يعني les couleurs اللي عندنا في التواب اللي كاينين في كاتريات في l'éponge هما اللي كاينين حتى في الزربية en détaché حتى هي كما كتشوفوا en détaché. نحاول ن zoomerها لكم. les couleurs اللي عندنا في التوب ديال الفراش هو اللي عندنا في الزربية. وبالنسبة للطبالي درنا الطبالي روميين فيهم الرجيلات. rondes، فيهم رجيلات rondes بحال الكره، كيعطيو واحد اللمسة تا هما زوينه، كيعطيو واحد اللمسة للصالون زوينه. وبالنسبة لهنا رخام لابرادور، رخام لابرادور في البيج حتى هو. كما كتشوفوا حتى الرخام، النوعية ديال الرخام كتماشى مع الصالون، يعني les couleurs اللي عندنا في الصالون ديالنا غاديين مع الرخام، غاديين مع الزربيه، كيجي داكشي ensemble وكيجي داكشي زوين بالنسبة للشوفه ديال الصالون. نبدا لكم دابا في l'habillage. L'habillage، بالنسبة l'habillage هذا على MDF noyer اللي كتشوفوا، l'habillage MDF. وفي ال panneau اللي في الوسط كنديروا واحد تقريبا واحد 80 سنتي، ما بين 70 80 سنتي في ال panneau. واللي في الوسط درنا في هذه effet marbre، هذا MDF حتى هو. ملي كيتشوفوا من بعيد كيبان لكم بحال انه رخام، يعني درنا bande بال MDF noyer، والوسط MDF effet marbre، والجنب الاخر عاوتاني بال noyer. ندوزو لهاد les motifs هادو، هادي les motifs 3D papier peint. هاد les motifs، les triangles اللي كاينين هنايا، هذا papier peint، بحال كيشوفوا كيصحابو واش توب، هذا papier peint فيه les motifs 3D، تا هو عاطي واحد اللمسة زوينة للصالون. و le reste الاخر كاين هاد الحيوطه هادو ديناهم الصباغه simple simple، ما فيها لا ديكور لا والو، وب les moulures كما كتشوفوا les moulures غادي لون واحد بالبيج. هذا cheminée، cheminée ب l'étalon، ماشي cheminée ديال العواد، هذا cheminée ديال l'étalon. بالنسبة اللي ما كيعرفش cheminée ديال l'étalon، l'étalon هو واحد ال cheminée كيدير فيه غير واحد ال produit وكتشعل فيه العافيه، تبقى الشعلة باينة ديال ال cheminée، ولكن هو ما كيسخنش زعما 100% بحال العود، بحال ديال العواد، غير pour décoration صافي. يعني كيعطي واحد الحراره، ولكن الحرارة ضعيفه، ماشي شي حرارة نيت اللي و l'habillage ديال ال cheminée بال MDF noyer، ودرنا ليه هاد la bande هادي تا هو effet marbre، تا هو بحال شكل ديال compacto اللي كاينه في هاد 20 سنتيم اللي دايزه بال gris، ولا هادوك les joints بالنحاس doré، تا هما عاطين واحد اللمسة زوينة لل cheminée كما كتشوفوا، عاطين واحد اللمسة غزاله بزاف. وكملنا les murs ديالنا، كملناهم ب la peinture écologique mat simple كما كتشوفوا. هذا الحيط هذا كله فيه les moulures كلهم بحالو بحال هذا ال panneau هذا اللي هنايا، بحال هذا ال panneau عاوتاني اللي لهاد الجهه، كلهم عفوا، كلهم les moulures ومصبوغين كامل بلون واحد باش عاطي واحد اللمسة زوينة حتى هو الحيط كما كتشوفوا. يعني les couleurs غاديين كيتماشاو مع الصالون وعاطين واحد اللمسة زوينة للصالون بزاف الصراحة. وعندنا هاد ال panneau هذا اللي هنايا اللي فيه هاد جوج ديال les fauteuils، حاولنا نغيروا شي شوية في الشوفه بالنسبة لهاد ال panneau هذا. بالنسبة لل panneau اللي كاين في à droite، هذاك panneau MDF noyer، وكان هذيك la bande بالنحاس، وتابع هذاك l'effet marbre. ال panneau فيه تقريبا شي 50 سنتيم. وكاين جوج بانوات هادو ب les motifs، هذا papier peint، هذا papier peint اللي كيبان لكم فيه هاد les motifs هادو، هذا راه papier peint حتى هو papier peint 3D، كيعطيك l'effet 3D. وهذا ال panneau الاخر اللي حداهم حتى هو effet marbre، même couleur اللي كاين في l'effet marbre. و l'habillage ديال l'entrée، l'habillage ديال l'entrée كله بال MDF noyer. صراحة الصالون جا impeccable، جا تيحمق.